السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. عندنا واحد الحوت بغيت نشاركو معاكم، كيجي كفته زوين السردين. كطحنيه، كديري فيه غير شوية البزار، شوية القزبر، صافي، شوية الخرقوم عرق. ما كاينش السكينجبير ما كنديروش، كنديرو خرقوم عرق باش كنبدلو ليه داك اللون ديال السردين. نديرو فيه شي حاجة صحية، خرقوم عرق. ما غنديرش الكاغط، ما غنديرش فيه الثومه. لا عندك الربيع ديريه حتى هو كيجي زوين مع طحنيه باش ما يجيش باين. هاد الحوت كيجي واحد المذاق غزال ما شاء الله. غادي نقليوه وما غنكثروش فيه الزيت، بحال غنشويوه، غير كنرشو ديك المقله باش ما يلصقش لينا فيها. انا بالنسبة لي الحوت كنديرو على حساب الوليدات، ما كيبغيوش السردين، كيبغيو الحوت الابيض. ضروري خصنا ناكلو السردين، راك عارفين اكثرية الانشوبه لقيتيها صحية. غنحك فيه واحد البصله حمراء. انا ما درتش بصله بيضاء، درت بصله حمراء، يعني شي حاجة بالنسبة للدري عندي صغير في فقر الدم كيقول لي دري الحوت. مرة كنشويه في الفران، مرة كنديروا ليه بحال هكا على برا، ولكن الاكثرية كنديرو في الفران مشوي. دابا بغيت نديرو كفته. ملي كنديروا ليه كفته كياكلو. غندير معاه شوية الفرماج، عندي مطيشه، عندي بطاطا قليتها. بالنسبة للبطاطا شوفوا المقله حنا كنرشها غير شوية شوية باش ما يلصقش ليا البطاطا. سلقيها وديرها في الفران. بالنسبة اللي ما كيبغيش الزيت، انا قليتها غير في المقله، ولكن درت فيها شوية الخل ودرت فيها شوية ال force وقليتها. الا عندك spécial كتجي واعرة، ديري شوية الخل والملحه وصافي، وديرها في الدقيق وقليها، ما كتهش لك الزيت. غنديروا هاد الكفتة ديالنا اللي كتجي زوينة. انا قلت لكم المقادير، كندير فيها البصله ما كنطحناش معاها باش ما تجرياش ليا بزاف، حتى كنخرج تنطحن الحوت باش كندير ديك البصله، شوية القزبر، و انا ما درتش الكمون، غير واحد المذاق ديال القزبر لا عندك ديري. انا ما درتش القزبر، انا درت غير البزار وشوية الملح، ودرت الخرقوم عرق. السكينجبير ما درتوش فيها. هنايا غندير المطيشه ديالنا، درت فيها غير شوية الملح. ديري شوية الملح، شوية البزار، صافي، وديري ليا شوية ديال الزعتر اللي عندك. هاد المطيشه حنا ما بغيناش نطيبوها بزاف، قصي عليها البوطه باش تجيك بحال شلاضه. حنا غنخليوها غير تصهد شوية باش تدخل فيها ديك الملحة وتهرس واحد شوية، وغنديروا فوق منها الفرماج و عندي البصله شوية. بالنسبة للفرماج هانتوما تشوفوا ديال ال sachet وريتو لكم، ما غنديرش داك الشيء كامل. كنشد الفرماجه كندير منها غير شوي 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 باش داك الفرماج يلصق ليا مع مطيشه. غندير وحده فوق وحده، واحد الطبق اللي غيجي زوين. ما كثرش عليكم المواعن، انا غنشارك معكم اليوم هاد الغديوه اللي الانسان كياخذ الحوت كيقول اش غندير معاه، يعني نبدلو داك القليه، نقصوا منه شوية. نتوما راك عارفين الزيوت اشنو كديري، شنو دايرين لينا، نقصوا من الدهنيات. شوفوا هاد البصله مطيشه واحد اللوين، صافي. دابا قلبتها غير باش ندير الفرماج ديالي هكا. شوية شوية، طريف طريف، غير باش تلصق لك هذيك البصله مع. بالنسبة واحد الاضافة، الدريات اللي عنده دنجاله يشويها ويديرها يطحنها مع الكفتة، كيجي واحد المذاق زوين. انا ما كنقولش الحوت، صافي كنردو كفته، يعني كفته كفته، هو ربما راه صحي على الكفتة، واخا تقول لي اللحم غالي، ولكن الحوت راه ما كناكلوش السردين بزاف. ديروا السردين، نوعوا من القليان، حيدوا منه، نقصوا من القليان، لكم نقصوا قلت لكم نوعوا. ثاني زيدي، انا درت غير هادو حيت الدريات غادي عندي الكتاب غيدخلوا مع 2:30. كنزرب، كتعجبهم والله العظيم. مني كنقول لهم راه غنديرها كفته كيفرحوا على حيت هما اصلا ما عندهمش مع السردين بزاف، ولكن الا درت لهم هكا كياكلوا شوية الفرماج. ولا بغيت نقلي على فاص واحد، وكنديرو في spécial ولا في نخاله ولا عندك الخبز محمر، السردين على فاص واحد كيجي حمر، كيجي تا هو ما عرف. الوليدات كيبغيو داكشي المقرمل، كياكلوا ليا بحال هكا مع وحده فوق وحده، ما كيبغيوش ياكلوا ليا بالربيع والبصله، بالربيع والثومه، وحده فوق وحده. دابا هنا غنديروا المهمة ديالتنا هي خصنا نديرو وحده فوق وحده. ملي تبغي ديري هكايا الحوت كفته، ديري وحده فوق وحده باش داك الفرماج يبقى لينا سخون. انا ما بغيتش نغطيها بالغلاقه حيت الحوت سخون، غندير فوق منه وحده فوق من وحده. غادا هنا البطاطا ديالنا اللي صوبت، نضحكم، هو الطبق ديالي دغيا صوبته، كنعطيه بحال هكايا بحق ما غنحط لهم في طبيصلات باش يمشيو للكتاب. ما كاينش المواعن بزاف، هانتومايا واحد المنايضر كيجي زوين، واحد المذاق ما نقولش لكم. بالنسبة للفرماج هاد الحمر فيه واحد المذاق زوين اللي كتبغي انت. انا كندير الابيض، عمرني ما لقيتش الابيض درت الحمر، ولكن هاد الحمر جاني المذاق ديالو زوين بزاف. المهم اللي بغيت نوصل بانك ديري بحال هكايا التخربيق، كتدخلي ليهم مع الحوت باش ياكلوه. ما عارفين هاد الوليدات ديال دابا ما يبغيو بصله، ما يبغيو حتى حاجة. دير لي واحد العصير ديال الخيار، ديال الخيزو والخيزو والبابا كيجي واعر. دابا غنديرو وحده فوق وحده هكا صافي، كتلصق لنا ديك البصيله مع ديك المطيشه، كيجي واحد المذاق يا سلام. بالنسبة للفرماج جيبي اختي 5 دراهم كافيه كافيه، 5 ساشيات كل وحده كتقطعي منها طريف صافي، وعطيهم ياكلوا. ديري لهم واحد العواسر ديال الباربا. بالنسبة للعصير ديال الباربا كنديرو انا، كان عندي تما كنديرهاش نيشان، كنهرسها ليهم، كندير فيها التفاح، تفاحة، بنانه، خوخه، ليمونه، صافي كيجي واعر. ما كاينش الخوخ، المهم كتهرسيها ما ديريهاش بوحدها باش كيجي فيها واحد المذاق. هنا بقات لنا ديك التعليكه يا سلام، حنا كنرشو غير شوية باش ما تلصقش لينا. انا مازال المطيشه راه خليتها طابت، ما تخليوهاش، اللي بغا بحال هكا كتجي زوينة، ولكن الا خليتها شوية بحال شلاضه صحية راه كتجي زوينة. اختي ونوعي ليا، زيدي شوية الخيار من الاضافة ديالتك، شوية الخس، شوية هكا، وديري واحد الطبسيل داير. انا زربت عليهم غادي للكتاب. ديري شوية الخيار قطعية، وديري شوية الخس صافي، وديري في واحد البلايصه وعصري عليه شوية الحامض، ديري واحد الطريفة ديال الليمون، واحد الطريفة ديال التفاح، كديري حتى هو وحده. هاد الطبق من هكا الا كان الطبسيل كبير كيجي زوين. ديما انا كناخذ تفاحة وكندير مع شوية الليمون، كنحيد الجلوف ديالو والقشره، وكندير هذيك الخيار شوية تفاح خس، ونعصر عليها شوية الحامض، عصير الحامض. هنا كنديرو شوية شوية هذاك، هذه درت ليها غير حتى ديك البطاطا اللي بقات والفلفله والبصله، ودرت عليها الفرماج، هي كتجي زوينة. بالنسبة لهاد الطريقة كيدير انا الزوج ديالي مني كيدير لنا الحوت كفته، كيدير واعر من هكا صراحة، هو كيشد الفرماج كيغطي المقله كاملة. انا لا اختي، انا كندير غير شوية شوية كنتسقرب، والله العظيم الا كيغطيها بالفرماج كتجي واعرة صافي. وكيجيب المناضه وكيدير لينا، كيقول لنا زعما كيولي زعما هو الاكلة عنده المفضلة ديما شي حاجة فيها الفرماج. كان كيعيش في الطاليان وكان الفرماج كيقول لك شي حاجة غزاله، واخا هما اللي عندهم الفرماج كان رخيص بزاف صافي. اللي بغيت تقولي طيب لي يقول لك شي اكله فيها الفرماج يطيبها، شي كغاطان ولا شي حاجة في الران يديرها لك بالفرماج، ما يقولش لك لا. تقولي لي شي طاجين ولا شي حاجة يقول لك لا. هانتومايا هذيك ديالت وحده فوق وحده، هذاك هو السر ديال البنه، كنديروا ليها وحده فوق وحده بداك الفرماج كيسخن فيها كيبقى معلق. حنا استنينا الغديوه ديالنا، زيدوا عليها الدريات، زيدوا عليها الدنجال، دخليه الفران كيجي واعر. شديه في بحال شكل ضامه وديريه طويل ورشي عليه شوية الملحة، تيبان لك بحال خرج منه واحد الماء، ودخليه ليا الفران. رشي ديك الطاوه بشوية الزيت ودخليه الفران وخرجيه، حتى هو كيجي واعر. حتى هو لو بغيت تعمريه باي حاجة كيجي بحال الشكل ديال البيتزا صغار. عمري ب la sauce، ديري فيه اي حشوه بغيتيها من الفوق، ولكن اي حاجة بغيتي ديرها كديري عليه شوية الفرماج الا درتيها بالطريقة ديال الدنجال. المهم باش كتعمري الطابله ديالتك. انا اكتفيت بهذا الشيء، عندي الدنجال الصراحة غير ما درتوش. ولا نشويه مزيان صافي ونحطو بحال شكل الزعلوك، حتى هو كيجي واعر بلا ما نديرو في الفران. ايوا هذه هي الوصفة ديالنا، بسلامه عليكم.